जरिया बनाए। बिला ताखीर कुरान मुक़द्दस की तिलावत की तरफ दावत देने की सआदत हासिल कर रहा हो। जमहूरिया मिस्र से तशरीफ लाए हुए हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान, क़िराअत की दुनिया में एक खूबसूरत नाम अश-शेख अल उस्ताद अल कारी अल मुक़री हज़रत अल कारी यासिर हफ़नी दामत फ़ुयूज़ुहुम, आप हजरात के सामने अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम की तिलावत फरमाते हैं। मोहब्बतों से एक मर्तबा नारे का जवाब दे। नारे तकबीर, ताजदारे खत्मे नबूवत, नारे तकबीर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. لا يحمل
سبحان الله. وما ذلك على الله بعزيز. سبحان الله. وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. ما شاء الله صوتك جميل جدا. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب الله. وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه. الله. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. يا بارك الله. والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. ما شاء الله. بارك الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. ما شاء الله. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء
ومن تزكى فإنما تزكى لنفسه وإلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات. ما شاء الله سبحان الله. إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. سبحان الله ممتاز يا شيخ جدا ممتاز. وإن